السلام عليكم البنات. عندي لكم اليوم واحد القصه واقعيه ديال القصه ديال واحد المراه كبيره، قصه عجوز. تقول عجوز لي 3 أبناء وقد تزوجوا كلهم. قالت لهم واحد المراه هادو عندي 3 الاولاد وتزوجوا كاملين. قررت انها تزورهم واحد بواحد، فقررت انها تبدا بالكبير ديالهم، وكان الهدف ديالها انها تزورهم. ومشات عند ولدها الكبير، زارته، جلست عندو، بات عندو في الصباح. طلبت من الزوجه ديال الابن ديالها انها تعطيها الماء باش توضا، وتوضات السيده وصلات. ومن بعد ما صلات داك الماء اللي بقى لها من الوضوء كباتو في داك الفراش فاش نعسات. ايوا فاش جات بنتو، فاش جات مرت ولدها الكبير، قالت لها: انت يا بنتي كتشوفي الحال ديال الناس الكبار، راني حاشا، راني تبولت على الفراش، لقد تبولت على الفراش. وديك عروستها مرت ولدها الكبير هاجت ديك السيده وسمعاتها شلا كلام، عايراتها بالكلام القبيح، بالالفاظ القبيحه، وتما طلبت منها باش تغسل دوك الحوايج وتشفهم. وقالت لها مره اخرى ما تعاوديش ديري بحال هكا. وكتقول ديك السيده الكبيره في العمر: فتقول العجوز: تظاهرت باني اكتم غيظي. يعني قالت لها تظاهرت باللي انا شديت زعما داكشي اللي قالت لي في قلبي وفي كل شيء. قلت لها وهزيت غسلت دوك الفراش وجفتهم. ومن بعد قررت انها تمشي تبات مع ولدها الوسطاني. يعني قالت لها ثم ذهبت لابيت مع ابني الاوسط. ونفس الشيء داتو عند العروسها ديال ولدها الكبير، داتو مع العروسه ديال ولدها الوسطاني، ونفس التفاعل ديالها بحال قال لك حتى هي اغتاظت ونط الفوق. قالت لي: علاش تجي بحال هكا؟ واش انت باقا صغيره؟ واش هادي؟ ونط لاله خبرت ولدها، قالت لها شنو دارت امك، شنو دارت، انها فزقات الفراش ديالها، انها تبولت في الفراش. ثم قررت انها تمشي المهم قررت انها تمشي تخلي الدار وتمشي تبات مع ولدها الصغير. ونعسات لاله معاهم الصباح. في الصباح الحاج جابت لها مرت ولدها انها تفطر عندهم، انها تفطر. ونوض قالت لها: شوفي يا بنتي، قالت لها راني فزكت الفراش، اني هذا ما تبولت في حرمتكم الفراش منه زوجاتكم عندما لم قالت لها: لا عليك يا امه، ما عليكش. قال لها: داكشي اللي درتي هذا هو الحال ديال الناس الكبار، هذا حال كبار السن صغار. قالت لها وشحال هزيتو دوك الحوايج غسلتوهم بلا ما تضربونا، بلا ما تعايرونا. وقالت لك من بعد هزات داك الفراش، غسلاتو ديك مرس ولدها الصغير، غسلاتو، قالت لك جفاتو، يعني نشفاتو، قالت لك وعطراتو بالعطر. قالت لك لا، قالت لك ثم طيبته فقلت لها: يا ابنتي اني لي صاحبه اعطتني مالا. قالت لها: عندي واحد صاحبتي عطاتني بزاف د الفلوس. قالت لي اشري لي قالت لي اشتري لي حليا. قالت لي اشري لي الذهب. قالت لها: وانا ما كنعرفش المقاس ديال يديها. قالت لها: ولكن العبار ديالها بحال ديالك. قالت لها: هو العبار ديالي. قالت لها: اعطيني المقاس ديال يديك، اعطيني العبار ديال يديك. ذهبت العجوز الى السوق وشرات داك الذهب بكاع داك المال اللي عندها. قلت لكم من بعد دعات الاولاد ديالها كاملين وحكت لهم القصه كامله. قلت لهم: راه شوفوا، قلت لهم: راه انا اللي نكب اصلا الماء في الفراش ديالي قصدا. قلت لهم باش نعرف رده الفعل ديال الزوجات ديالكم والاولاد ديالي. قلت لهم اللي من الكبد ديالي، قلت لهم الكبده ديالي من دمي. قلت لهم رده الفعل ديالهم اللي هي ما فرحتنيش بزاف. قلت لهم هذه هي بنتي من غير ولدي الصغير. قلت له ومرته، قلت لها هذه هي بنتي اللي غنلقى الملجا اللي غنمشي عندها ملي غنكون كبيره في العمر. قلت لهم هي ولدي. وقالت لولادهم، قالت لهم ثم قالت لاولادها: هذا ما سوف يرده لكم ابناؤكم في كبركم، فاستعدوا للندم، هذا يوم مثل ما ندمت على تعبي. كما تدين تدان. صافي. كيف ما تعبت ديك السيده على ولادها في الصغر ديالهم، ما عاد داك الدري الصغير، داك ولدها الصغير اللي هو غادي يعيش مستور في الدنيا وفي الاخره، وغادي يلقى ربا، وغادي يلقى ربي ديالو اللي خلقو يعني مسرورا، غادي يلقاه مسرورا. وهذا ما حرمتكم منهم زوجاتكم عندما لم تعلموهن قدر امكم،
وقل ربي ارحمهما كما ربياني صغيرة.